هناك 3 أنواع من الرحلات: أن تسافر، وأن تقرأ الكتب، وأن تقرأ كتب الرحلات. ملخص كتاب أعجب الرحلات في التاريخ، تأليف أنيس منصور، بصوت حسام المناصير. كل رحلة من مكان بعيد هي طريقة فريدة لاكتشاف العالم والأشخاص الموجودين فيه وثقافاتهم الغريبة عنا. وكانت أكثر الرحلات المدهشة في التاريخ هي التي تركت انطباعا لا ينسى في ذهن من قام بها، وأنتجت تجربة خاصة يمكن أن تروى لسنوات وسنوات دون أن يمل الناس منها. وهو التاريخ البشري يمتلئ بالرحالة المغامرين وقصصهم العجيبة والغريبة، فكل مغامرة من هذه المغامرات كشفت عن وجه جديد لعالمنا لم نكن نعرف عنه شيئا قبل أن نسمع به. ولذلك قطف لنا الكاتب المبدع أنيس منصور من كل مرحلة زمنية رحلة تستحق أن نعرف عنها وأن نعيش أحداثها المثيرة وكأننا نقوم بها بأنفسنا. ستجد هنا مساحة كبيرة لتسافر عبر العالم وتتعرف على أماكن وأشخاص لم تكن تعرف عنهم شيئا، وكل ذلك دون أن تفارق مكان جلوسك الحالي. الفصل الأول: خرج من دياره ولم يعد إليها. هذا هو الإسكندر، حامل لقب الأصغر والأعظم. من منا لم يسمع بالقائد العسكري والملك الإغريقي الإسكندر المقدوني، الذي ملأت انتصاراته العسكرية ورحلاته الكثيرة صفحات الكتب والمؤرخين، وكانت لديه رغبة دفينة بالوصول إلى نهاية العالم وأن تلامس عيناه المحيط، كما حمل معتقدا زرعته فيه أمه بأنه ابن كبير الآلهة. وعندما استلم الحكم خلفا لوالده، كان والده يعلم أن ابنه لن يكفيه ملكه الذي تركه له. يقال إن الإسكندر كان معجبا بنفسه وعلمه، إذ كان قد تتلمذ على يد أعظم الفلاسفة في عصره، الفيلسوف اليوناني أرسطو. ولذلك عندما انتصر الإسكندر على جيش الهند جمع 10 فلاسفة وأخبرهم أن من يفشل في الإجابة عن سؤاله سيكون مصيره القتل. وبرغم فشلهم جميعا ولكنه لم يقتل أحدا منهم، بل أطلق سراحهم وقدم لهم الهدايا دليلا على احترامه العلم والعلماء. استمرت رحلة الإسكندر حول العالم لمدة 8 سنوات، وتمسك في كل مكان بهويته الإغريقية، وترك خلفه 9 مدن تحمل اسمه كالإسكندرية. بدأ رحلته شرقا نحو دولة فارس، فعلم الجميع أنه قادم للانتقام ممن كانوا قد هزموا بلاده واحتلوا أجزاء منها، فعبرها وقطعها ودخل في حروب شتى لم يخرج منها إلا منتصرا، وقد أسقط الإمبراطورية الفارسية. وفي كل موقف كان يسأل ويجيب ويتحدث بخلاصات فلسفية عن السفر والحياة والملك، حتى وصل إلى نهاية جولته في الهند التي انتصر على ملكها وعينه نائبا عليها بعد أن سأله: كيف تتوقع مني أن أعاملك؟ فأجاب ملك الهند المهزوم: كملك طبعا. وهذا بالضبط الذي فعله الإسكندر، فأعاد الملك إلى مكانه نائبا عن الإسكندر نفسه. تعب الجنود وماتت الخيول، فاجتمع رجال الإسكندر أمام خيمته يطالبون بالعودة إلى ديارهم وأهلهم. فقرر الإسكندر العودة من حيث جاء، من نفس الطريق الذي بلغ 12,000 ميل، لكن العودة كانت شاقة ومتعبة، إذ هجم عليه فجأة خلالها الهنود، فأصيب إصابة بليغة، وبلغت الحمى منه مبلغا حتى جاء أحد الفلاسفة مشيرا عليه أن يبقى في منتصف حدود ملكه في بابل تجنبا لثورات أطراف حدود المملكة. فكأنما كان هذا هو الطلب، هو نبوءة وفاة الإسكندر ذي 32 عاما، الذي خرج ولم يعد وكان عظيما. الآن هيا بنا إلى بريطانيا. الفصل الثاني: صائد الثعابين وصديق السود والهنود الحمر البريطاني السيد المحترم. أما الآن فقصتنا الغريبة هي من قلب أحد العائلات النبيلة في بريطانيا، مع السيد المحترم كما يحب أن يلقب، وهو عالم الطبيعة والمستكشف البريطاني تشارلز ووترتون، الذي ولد عام 1782، والذي شهد له بالذكاء الشديد والشجاعة حد الجنون، والذي رفض التخلي عن الكاثوليكية واتباع البروتستانتية، فسافر إلى مستعمرة غيانا البريطانية في أمريكا، وخاض مغامرات وجولات ورحلات غريبة وعجيبة كرجل أبيض في مستعمرة للسود والهنود الحمر الذين أحبهم، وكان يقلد طريقة حياتهم، وحتى إنه كان يمشي عاري الصدر مثلهم. كتب كتابا أسماه جولات في كل مكان، وضع فيه تفاصيل عديدة كاقتحامه لغابات غيانا على حدود البرازيل الموبوءة بالملاريا، أو خوضه للمستنقعات وعدم غرقه في الأنهار،
أو التسلل للغابات أثناء هطول الأمطار وإطلاقه سراح السجناء الهنود. كان يتسلق الأشجار ببراعة مشهودة ويحمل أقفاصا ليضع فيها أغرب أنواع الطيور في غابات البرازيل، وخاض تجربة عنيفة مع الأفاعي، كما كان يسير حافيا يبحث عن سم نباتي يدعى كورارا ليدرسه، وهو سم يستخدمه الهنود الحمر على رؤوس سهامهم. وسجل في كتابه أيضا وصفا أدبيا لأصوات الضفادع والحيوانات والطيور وكل ما وقعت عليه عينيه في هذه الرحلة المجنونة، إلى أن قرر يوما العودة إلى أوروبا واتخذ قرار الزواج. وفعلا تزوج في 40 من عمره، لكن زوجته توفيت بعد أن وضعت أول مولود له، فوعدها بأن لا يتزوج بعدها ولا ينام على سرير، وعاش حياته ينام في أي مكان، وأوصى خادمه بدفنه في مكان موته. وفعلا ذهب تشارلز إلى الشاطئ في يوم ما، فرأى طيرا لم يره من قبل، فتسلق شجرة بالرغم من كبر سنه، فسقط عنها ومات ودفن في مكانه. ليست اليابسة وحدها شاهدة على جنون البشر، فماذا عن البحر؟ اقتباس. وهناك أقيم قبره، وتنفيذا لوصيته نقشوا هذه العبارة: عشت وحيدا ومت أكثر وحدة. الفصل الثالث. ربما لا يقتل الفضول صاحبه في بعض الأحيان، بل يدله على نظرية جديدة. إن لم يعش الإنسان بنوع من التطلع والفضول والوقوف على الملاحظات الغريبة، فلن يتعلم أبدا، ولن تبقى هذه الروح بين البشر، بل ستموت ولن تحصل على التطور. هذه الروح تمكنت من الرحالة والعالم النرويجي ثور هايردال، الذي كان يجلس في جزيرة في المحيط الهادئ هو وزوجته، ويفكر في أمر الجزيرة التي تحتوي على خليط من ذوي البشرة السوداء وآخرين ذوي بشرة بيضاء، إلا أنهم جميعهم بدائيون. ففكر في نظرية دونها بعد ملاحظات وأبحاث وعرضها على العلماء في نيويورك فيما بعد، بأن تلك الجزيرة التي تحتوي على البيض إنما جاءوا من أمريكا الجنوبية، وذلك لأن أمواج البحر كانت تتكسر على شاطئ واحد من الجزيرة، وهو التيار القادم من أمريكا، مما يعني أن هناك إمكانية ليأتي الناس بحرا من أمريكا إلى هذه الجزيرة. فبالرغم من أن النظرية السائدة تقول إن سكان أمريكا هم فقط السود والهنود الحمر، إلا أنه آمن بفكرة انتقال البيض إلى هذه الجزر، إذ لم يعرف سابقا عن الهنود عبورهم للمحيط. ولكن هايردال لاحظ وجود تماثيل على الجزيرة تشبه التماثيل الموجودة في البيرو في أمريكا الجنوبية، وبما أن هؤلاء البيض القادمين من أمريكا لم يتركوا سفينة كبيرة، فمن المرجح إذن أنهم عبروا المحيط بزوارق صغيرة وعاشوا على صيد الأسماك وشرب ماء المطر أثناء رحلتهم. كل ما كان يحتاجه هايردال لإثبات نظريته هو المال، وبعض الشباب المغامرين المقامرين على حياتهم في رحلة تبعد على أقل تقدير 3000 ميل عن أمريكا الجنوبية. وفعلا بعد الموافقة على جنونه صنع زورقا خشبيا، وانطلق مع 6 شبان مع أجهزة لاسلكية وأضواء كهربائية وببغاء. وخلال رحلتهم تعرضوا لكل ما هو مخيف تماما في عرض المحيط الهادي من أسماك القرش والثعابين البحرية والعواصف والأمواج العاتية، وكانت حياتهم في الماء ويأكلون الأسماك ومهددين بالغرق في كل لحظة. لكن كانت نهاية جنونهم هذا بأن لاحت في الأفق جزيرة أناكاتو في أمريكا الجنوبية. حينها أعلن الزورق عن إنهاء مهمته بعدما يقارب 90 يوما، وانفكت الحبال عن الأخشاب وتناثرت إلى قطع وضعت بعدها في مدينة أوسلو، وأثبت نظريته. برأيك هل استحق ذلك كل هذا العناء؟ والآن مع مغامرة في الحرب. الفصل الرابع. عارضة أزياء تركت النعيم وخاضت ما أسمته بعدها شاطئ الجحيم. وبخلاف قصصنا السابقة، فهذه القصة هي على النقيض تماما، فهي في بؤرة الحرب بين أمريكا وفيتنام، إذ تبدأ عندما تعثرت عارضة الأزياء ميشيل ري أثناء عرض فستان لعروس في واحدة من أكبر شركات الأزياء الفرنسية وهي شانيل. فكان هذا عرضها الأخير، لأن من تتعثر أثناء عرضها تكون شؤما على البقية، فاعتزلت عرض الأزياء وانطلقت لتكون مراسلة للوكالة الفرنسية في بقعة خطيرة جدا وهي فيتنام عام 1964 وقت حربها مع الجيش الأمريكي، لتكون تحت العيون والأضواء، ولكن من نوع آخر، إذ وقعت أسيرة لدى قوات فيتنام الشمالية، وكتبت مغامراتها أثناء الأسر في كتاب أسمته على شاطئ الجحيم.
روت خلاله بالتفاصيل وصفها للجنود الأمريكيين الذين كانوا يطلقون القنابل ليلا نهارا ثم يقيمون مؤتمرا صحفيا الساعة 5 فجرا. كانت ميشيل فتاة مغامرة رغبت وبشدة أن تكون على الطرف الآخر من الحرب، ولأنها صحفية فرنسية فقد كانت تشعر بالأمان نوعا ما، وقد كان دخولها للجهة الأخرى عند القوات الفيتنامية ضربا من الجنون تماما، لكنها لم تكن تعرف عين الحقيقة إلا عندما لجأت مع الناس إلى الملاجئ تحت الأرض، إذ إن الغارات الجوية الأمريكية لم تكن تتوقف أبدا، كما كان يحزنها منظر الأطفال المتروكين في كل مكان. قطعت رحلتها سائرة على أقدامها ولمسافة تبلغ 180 كيلومترا، أو كما اعتقد الجنود الفيتناميون الذين أسروها، إلى أن قرر أحد الضباط إطلاق سراحها وقام بتأمينها لأحد العربات لكي تنقلها إلى الجهة الأخرى. وعند نقطة معينة أكملت طريقها مشيا، وأخيرا واجهت الضباط الأمريكيين بوحشيتهم التي شهدت عليها في الأسر. إلى هنا لم تنتهي قصص الفتيات المغامرات، فهيا بنا إلى المزيد منها. الفصل الخامس: الجنون ليس حصرا على الرجال، فهناك من النساء من تستطيع أيضا. أما رحلتنا الأخيرة فهي حقا رحلة بمعنى الكلمة، وخصوصا أنها على متن طائرة خاصة مع الفتاة التي فضلت أن تسعى خلف حلمها وأن تسطر بطولتها الخاصة. ولدت إيمي جونسون عام 1902. كانت أكبر أخواتها، وكانت مجتهدة جدا في دراستها، وتمتلك رغبة جامحة في شراء طيارة منذ صغرها، لكن هذا غير ممكن، فما كان منها إلا أن اتجهت لإكمال دراستها. وبرغم تفوقها باللغة الإنجليزية واللاتينية، إلا أن حلم الطيران استمر يطاردها إلى أن درست هندسة الطيران. تقدم شاب لخطبتها، لكنها رفضته لأنها ترغب في الطيران من لندن إلى أستراليا، وكان هذا ضربا من الجنون، إذ تم رفض فكرتها من عدد كبير من المسؤولين، إلى أن آمن بها رجل عجوز رأى فيها جنون المغامرين وقرر دعمها، وفعلا حلقت. قامت إيمي بشراء طائرة صغيرة تؤدي الغرض من هدفها المجنون. ربما لم تلقى الوداع الحار الذي كانت تتوقعه من لندن، لكنها كانت تؤمن بأنها تستطيع ذلك، وفعلا انطلقت إلى فيينا التي كانت أول نقطة في رحلتها، وتبعتها إلى تركيا، ثم إلى حلب، فبغداد، فالخليج العربي، وانطلقت شرقا نحو الهند. وفي كل محطة تنزل بها للتزود بالوقود كانت تجد استقبالا رائعا، إذ بدأت أصداء رحلتها بعبور القارات، والتقت بعدد كبير من الناس، وسجلت العديد من المواقف في ذاكرة رحلتها. وفعلا هبطت طائرتها في مطار داروين في أستراليا بعد أن قطعت 12,000 ميل وحدها فوق البراكين والمحيطات والغابات. تناقلت الصحف أخبارها وعينت كأول طيارة في العالم، ولكن للأسف انتهت حياتها عندما فقدت في أحد المهام الحربية، إذ غرقت في أحد الأنهار. فقرة بارزة من الكتاب. فالطبيعي جدا أن يسافر الإنسان، أن يرحل، أن يذهب بعيدا عن بيته ووطنه ليرى ويعرف. إنه حب المعرفة، إنها المغامرة، إنه المجهول الذي يتحدانا ونتحداه، إنها متعة المعرفة والخوف منها معا. ولذلك فالرحلة هي مزيج من الرغبة والرهبة، من الشجاعة والخوف، ولكن الإنسان يفضل دائما أن يعرف المجهول مهما كان الثمن. الخاتمة. أستطيع أن أشعر بأن الفضول تحرك لديك حول معرفة ما تبقى من هذه القصص الغريبة. لم تكن رحلات كتابي أعجب الرحلات في التاريخ فقط حول امتلاك العالم من بدايته إلى نهايته، أو حول غرائب الغابات الاستوائية في أمريكا، أو حتى حول الجزر النائية في المحيط الهادي. ولم تكن حصرا فقط على الرجال، بل تشاركت النساء معهم بجنون نادر استطاعوا من خلاله خوض مجالات لا يتواجد فيها إلا الرجال دائما، كالصحافة وقت الحروب ومجال الطيران في عهده الأول. وبما أن الفضول تحرك لديك فهذه الخطوة الأولى، وكل ما عليك أن تتحلى بمزيد من الشجاعة مثلهم وتستمتع بقراءة المزيد من الرحلات في هذا الكتاب.